السلام عليكم ورحمة الله. في هذه الحصة إن شاء الله سنقوم بدراسة التذبذبات الكهربائية في الضرائب C، وهي الجزء الثاني من الكهرباء امتحان 2019. إذا بعد تحقيق النظام الدائم نرجح قاطع التيار K إلى الموضع 2 عند لحظة نعتبرها أصلا جديدا للتواريخ كتساوي صفر، ثم نعاين بواسطة عدة ملائمة تغيرات توتر UC بين مربطي المكتف بدلالة الزمن. سؤال رقم 1: بين أن المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر بين مربطي المكثف تكتب كما يلي: دي أس 2 يس على دي تي أس 2 زائد 1 على ال سي جداء يس يساوي صفر. إذا المطلوب الآن وهو التحقق من المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر إس بين مربطي المكتف. من أجل التحقق من هذه المعادلة التفاضلية إذن سنقوم بتطبيق إضافية التوترات على مستوى هذا الجزء من الدارة، والذي يمثل دارة التفريغ المكتف في الوشعة. إذن حسب إضافية التوتر لدينا أن مجموع التوترين بين مربطي المكتف والتوتر بين مربطي الوشعة فهو يساوي صفر، لأن هذه الدارة لا تحتوي على مولد. التوتر US زائد التوتر بين مربطي الوشعة فإنه يساوي صفر. نحن نبحث عن معادلة تفاضلية يحققها التوتر US، إذن يجب البحث عن EL بدلالة US، ونعلم أن التوتر بين مربطي الوشعة فإنه يساوي L واشتقاق شدة التيار بالنسبة للزمن، لأن المقاومة الداخلية للوشعة فهي مهملة، إذن زائد R تساوي صفر. ونعلم كذلك أن شدة التيار تعرف بأنها هي اشتقاق الشحنة الكهربائية بالنسبة للزمن. من جهة ثانية نعلم أن العلاقة بين الشحنة والتوتر UC أنها تساوي C فوا UC. إذن أن شدة التيار E تساوي C مضروب في اشتقاق التوتر بين مربطي المكتف بالنسبة للزمن. إذن قمنا بتحديد العلاقة بين شدة التيار والتوتر US. لدينا تعبير EL، وبالتالي سنعوض على مستوى EL من أجل تحديد تعبير EL بدلالة US. ومنه إذن من العلاقة رقم 1 العلاقة رقم 2 نجد بأن EL تساوي، إذا لدينا L مضروب اشتقاق بالنسبة للزمن لشدة التيار، وشدة التيار هي C جداء دي AC بالنسبة للزمن. الاشتقاق مع الاشتقاق يصبح اشتقاق ثاني، إذن ستصبح L جداء C. الاشتقاق الأول مع الاشتقاق الثاني إذن ستعطي الاشتقاق الثاني للتوتر AC بالنسبة للزمن أس 2، يعني الاشتقاق مرتين. وبالتالي سنعوض في هذه المعادلة، نعوض في المعادلة النجمة. ماذا سنجد؟ سنجد EC زائد EL هي L فوا C الاشتقاق الثاني للتوتر AC بالنسبة للزمن أس 2 يساوي صفر. هذه المعادلة يمكن كتابتها على الشكل: سنقوم بقسمة المعادلة بكاملها على L فوا C
فنحصل على ما يلي: الاشتقاق الثاني للتوتر أس بالنسبة للزمن أس 2 زائد 1 قسمة ال سي جداء أس يساوي 0. وهذه هي المعادلة التفاضلية التي يحققها التوتر أس بين مربطي المكتف في الدارة المثالية ال سي، وهذا هو المطلوب. سننتقل إلى السؤال رقم 2. في السؤال رقم 2 لدينا يوافق المنحنيات الثلاثة ألف وباء وجيم الممثلة في الشكل 3 تطور التوتر أس في هذه التجربة. لدينا 3 منحنيات. السؤال رقم 2.1 يقول: عين المنحنى الذي يوافق تطور التوتر أس في التجربة مع تعليل الجواب. إذن ثانيا سؤال 2.1. إذن ما هو المنحنى الذي يوافق تطور التوتر أس بين مربطي المكتف؟ إذن لدينا 3 منحنيات: منحنى ألف، منحنى باء، ومنحنى جيم. إذا تمعنا في المنحنى ألف سنجد بأن وسع التوتر يتناقص مع الزمن، وبالتالي هنا هذا المنحنى لا يمثل التوتر أس، لأن الدارة التي نقوم بدراستها هي عبارة عن دارة مثالية لا تحتوي على مقاومة، وبالتالي هذا نظام شبه دوري ونحن لدينا نظام دوري. إذا المنحنى ألف مستبعد. بقي لنا المنحنى باء والمنحنى جيم. إذا تمعنا في المنحنى جيم سنجد بأن التوتر أس بين مربطين المكتف عند اللحظة البدئية فإنه يساوي 0، ونحن لدينا بأن المكتف مشحون بدئيا، بمعنى التوتر بين مربطي المكتف في اللحظة البدئية فإنه قصوي، يعني المنحنى جيم ليس هو المنحنى الذي يمثل أس، يعني مستبعد. بقي لنا المنحنى باء وهو الذي سيوافق التوتر أس، لأنه عند اللحظة البدئية المكتف مشحون كليا والتوتر قصوي. إذن تعليل الجواب هو كالتالي: المنحنى الموافق للتوتر أس هو المنحنى باء، لأن عند t يساوي 0 أس دو t تساوي 10 فولت، والمكتف مشحون بدئيا. هذا هو تعليل الجواب. يعني مشحون بدئيا يعني أن التوتر بين مربطين المكتف في الحالة البدئية سيكون قصويا. سننتقل إلى السؤال 2.2. في السؤال 2.2 لدينا: أوجد الدور الخاص T0 للمتذبذب الكهربائي LC. إذن سؤال 2.2 الدور T0 للمتذبذب الكهربائي. كما نلاحظ على مستوى المنحنى باء، من أجل تحديد T0 نأخذ من أكبر قيمة قصوية من الوسع إلى الوسع، ومن هنا سنجد بأن إذن حسب المنحنى أن T0 كما نلاحظ على المنحنى فهي تساوي 20 ملي سكوند، بمعنى 20 T0 تساوي 20 10 أس ناقص 3 سكوند في النظام العالمي للوحدات. إذن هذه هي قيمة الدور الخاص T0 لهذا المتذبذب الكهربائي. سننتقل الآن إلى السؤال رقم 3. في السؤال رقم 3 حدد معامل تحريض الوشيعة L. من أجل تحديد معامل تحريض الوشيعة، إذن سؤال 3
معامل تحريض الوشيعة. من أجل تحديد معامل تحريض الوشيعة نعلم أن الدور الخاص T0 نعلم أن T0 يرتبط بL حسب العلاقة جوج بي جذر مربع L فوا سي. إذن هنايا ننتبه جيدا بأنه المطلوب منا وهو حساب L، بمعنى غير مطلوب برهنة T0 أو شيئا آخر. إذا انطلاقا من هذه العلاقة هذا سيكافئ بأن T0 أس 2 ستساوي 4 بي أس 2 ضرب L جدا سي. نحن نبحث عن L، يعني أن L ستساوي T0 أس 2 لدينا هنا جدا قسمة 4 بي أس 2 جدا دونك T0 قسمة 4 بي أس 2 فوا سي. سنقوم بإنجاز تطبيق عددي. L ستساوي 20 10 أس ناقص 3 الكل أس 2 قسمة. إذن يجب الانتباه أنه على مستوى الامتحان تمت الإشارة يجب أن نأخذ بي أس 2 تساوي 10. إذن ستعطي 4 ضرب 10 بي أس 2 تقريبا تساوي 10 جدا سي. دونك سي تم حسابها من قبل وهي تساوي 10 ميكرو فراد، يعني 10 أس ناقص 6. وسنقوم بإنجاز التطبيق العددي فنحصل على أن L تساوي 20 10 أس ناقص 3 كل أس 2 قسمة 4 جدا 10 أس ناقص 6 ستساوي 1. إذن L تساوي 1 هنري. معامل التحريض الذاتي للوشيعة يساوي 1 هنري. إذن هذا من جهة. بالنسبة للسؤال رقم 4 سؤال 4 اعتمادا على المنحنى الموافق للتوتر الإسي في التجربة أوجد الطاقة الكلية للضرر. إذن سؤال 1.4 الطاقة الكلية للوشيعة للضرر. إذن هنا سؤال رقم 4 اعتمادا على المنحنى وليس نستخرج من المنحنى، ولكن سنعتمد على المنحنى. إذن أول حاجة علينا دونك لدينا من خلال ما تمت دراسته نعلم أن الطاقة الكلية هنا سأشير أنه يجب كتابة تعبير الطاقة الكلية كما هو معروف بأنه يساوي مجموع الطاقة المغناطيسية المخزنة في الوشيعة مع الطاقة المخزنة على مستوى المكتف. واعتمادا على المنحنى سنقوم بتحديد الطاقة الكلية والتوتال. كيف ذلك؟ كيفاش أنا غنعتمد على المنحنى؟ إذن هذا التعبير يعطي بأن 1 مقسوم على L فوا إي أس 2 زائد 1 على 2 2 1 على 2 سي فوا أو سي أس 2. اعتمادا على المنحنى لدينا عند t تساوي 0 التوتر أو سي عند t تساوي 0 فهو قصوي، بحيث أن أو سي عند 0 تساوي 10 فولت لأن المكتف مشحون كليا.
إذا كان المكتف مشحون كليا، هذا يعني أن شدة التيار عندما يشحن المكتف كليا تكون شدة التيار المارة في الدارة تصبح منعدمة. وإذا كانت شدة التيار منعدمة، هذا يعني بأن الطاقة المغناطيسية المخزونة في الوشيعة عند اللحظة البدئية فإنها تساوي صفر. إذن من خلال المنحنى قمنا باستخراج التوتر بين مربطي المكتف وكذلك شدة التيار التي تمر في الدارة الكهربائية، وهذا سيمكننا من حساب الطاقة الكلية، ومنه سنجد بأن الطاقة الكلية للدارة ستساوي 1/2 سي فوا U سي أس 2. هنا أريد أن أشير بأن في الدارة LC المثالية يكون هناك انخفاض للطاقة، بمعنى أن الطاقة الكلية تكون قصوية وهي في نفس الوقت تساوي 1/2 سي فوا E أس 2، و E تساوي 10 وهي 10 فولت التي يأخذها التوتر EC عند بداية التفريغ. عند إنجاز التطبيق العددي سنجد بأن الطاقة الكلية للدارة فإنها تأخذ القيمة التالية: إن 1/2 ضرب 10 في 10 أس ناقص 6 ضرب 10 أس 2 0.5 1 قسمة 2 جذر 10 أس ناقص 6 جذر 10 أس 2 اللي هي 100 سيساوي 15 أس ناقص 4 جول. إذا ستساوي 15 أس ناقص 4 جول. إذا هذه الطاقة الكلية التي ستخزن في الدارة الكهربائية عند اللحظة البدئية، أو بصفة عامة في الدارة كلها عند كل لحظة، لأن هناك انخفاض للطاقة لأن الدارة لا تحتوي على مقاومة. فيما يتعلق بالنسبة للسؤال الأخير هو السؤال 4.2، استنتج الطاقة المغناطيسية OM1 المخزونة في الوشيعة عند اللحظة T1 تساوي 12 ميلي سكند. الطاقة المخزونة في الوشيعة عند اللحظة T1 اللحظة T1 تساوي 12 ميلي سكند. من أجل تحديد الطاقة المغناطيسية سنستعمل العلاقة السابقة، وهي الطاقة الكلية للدارة تساوي الطاقة المغناطيسية المخزونة في الوشيعة في كل لحظة زائد الطاقة المخزونة في المكتف عند كل لحظة من لحظات التفريغ. نعلم أن الطاقة المخزونة في الدارة الكهربائية تساوي الطاقة المخزونة في الوشيعة بالإضافة إلى الطاقة المخزونة في المكتف، وهي عبارة عن طاقة كهربائية. هذا يعني أن الطاقة المغناطيسية تساوي الطاقة الكلية للدارة ناقص الطاقة المخزونة على مستوى المكتف. إذن عند T1 OM1 تساوي أو توتال ليس عند لحظة معينة، ولكن أو توتال فهي دائما لأن قيمتها ثابتة، لأن هناك انخفاض للطاقة في الدارة المثالية ناقص الطاقة الكهربائية المخزونة في المكتف عند هذه اللحظة. إذا الطاقة الكلية أو توتال تبقى ثابتة ناقص 1/2 جذر سعة المكتف سي جذر التوتر أس 1 أس 2. بالعودة إلى المنحنى ب الممثل للتوتر أس بدلالة الزمن، سنبحث عن اللحظة T
واحد تساوي 12 ميلي سكوند، لأن هذه كتساوي 12 ميلي ثانية. إذا سنبحث عن هذه اللحظة كما هو مبين في المنحنى، نقوم بإسقاطها ثم نعوض على مستوى المنحنى. ولدينا دائما حسب المنحنى UC1 ستساوي ناقص 8 فولت. إذا بإسقاط اللحظة 12، إذا اللحظة بإسقاط اللحظة 12 سكوند، إذا عندنا اللحظة 12 سكوند، سنسقط هذه اللحظة فنجد بأن التوتر عند هذه اللحظة يساوي ناقص 8 فولت. إذا أن OM1 تساوي والتوتال قمنا بحسابها هي 15 أس ناقص 4 ناقص 1 قسمة 2 10 في 10 أس ناقص 6 جدا 8 أس 2 ناقص 8 أس 2 هي في نفس الوقت 8 أس 2 رياليا. إذا فنحصل على القيمة OM1 تساوي إذا 15 أس ناقص 4 ناقص 1 قسمة 2 ضرب 10 أس ناقص 6 مضروب 8 أس 2 تساوي، فنجد بأن الطاقة المغناطيسية المخزونة في الوشيعة عند اللحظة T1 تساوي 1.8 أس ناقص 4 جول. إذا هذه تتمة جزء الكهرباء. إن شاء الله في الفيديو المقبل سنقوم بتصحيح الميكانيك، الجزء الميكانيكي إن شاء الله. إذا أعجبكم المحتوى لا تنسوا الاشتراك في القناة